حبيت نعلم كل حرفائنا الكرام انه اليوم يتم على بركة الله افتتاح فرعنا رقم 24 المتواجد بمنزل تميم وتحديدا بشارع الثورة. اليوم بنك الوفاق يوفر كل الخدمات الصيرفة الإسلامية ويمتع كل حرفائه بالامتيازات الموجودة، إلى جانب توفير كل الخدمات البنكية. كل فريق فرع بنك الوفاق مازال تميم متواجد لحرفائنا باش يمتعهم بأرقى الخدمات، متواجد لاستماعهم وتلبية حاجياتهم البنكية. بنك الوفاق مازال تميم يتمتع يوفر خدمة DAB المتواجد على ذمتكم كامل أيام الأسبوع 24 sur 24. اليوم بنك الوفاق تحط على ذمة كل حرفائنا خدمة البطاقات البنكية لجميع الاستعمالاتهم quel que soit sur le plan national ou international. حبيت نقول زايدة اللي كل افراد الفرع متواجد على ذمة كل الحرفاء من افراد مهنيين مؤسسات اللي باش تدعمهم وتوفر لهم افضل المعاملات المالية والخدمات وفقا طبعا لمبادئ الصيرفة الإسلامية، على غرار كل التمويلات المتعلقة بشراء مسكن، تحسينه، كذلك بشراء سيارة، والاستثمارات طبعا بالنسبة للمؤسسات، مع تمويلات خاصة للفلاحين مثل تمويل المحصول. ونحن متواجدين طبعا باش نعطيكم اكثر معلومات. Bien sûr, je vous invite à consulter notre site اللي هو www.wifaqbank.com ومرحبا بكم.